Tout va bien. ولا حيد طافست. Tout va bien. Tout va bien. Il a des enfants, oui, الله يحفظهم ليه. Maya, please, en plus, sa maman lui dit qu'il est trop jeune pour se de les problèmes des filles. Barat Joujib Sahbek a 26 ans. Il est jeune, mais qu'il est Jouj, 26 ans, c'est tqatlé. Écoutez vos cœurs. Il faut écouter son corps ou là, son cerveau. Stefti Qalbek, bien sûr. Écoutez le cœur, mais chacun place son cœur à un endroit. Ça dépend de placer ton cœur. Peut-être que ton cœur est dans la raison. Il y en a qui ont leur cœur un peu plus bas de la ceinture. Ça dépend où tu places ton cœur. Mais écoute ton cœur. Mais essaie d'identifier, il est où ton cœur? Où est-ce que tu le passes? Gatlikom, c'est là ma copine, il faut absolument suivre sa page sur Instagram. Très intéressante. كنتسناكم تجمعوا باش ندير لكم بريزونطاسيون صبروا واش سي نورمال فيك الصاد لا ماك مخرج منك الصونه مني انا c'est l'énergie qu'est-ce que je te dise c'est l'énergie mais je suis très heureux d'être sur ta page مرحبا بك si tu savais moi depuis le temps qu'on est amis j'ai jamais eu le plaisir d'être sur ta page عرفتو je venais de divorcer وكنت مرونه وكنخدم un peu partout تلاقيت بك حدا l'ancien Luigi حدا لويجي غاسين je t'ai vu là-bas je m'appelle في ديك الجريده ما عرفتش كنتي كدير اش كيديروا الناس في الجرده عندك شي حيوان كان عندي حيوان صافي هو هذاك جافي ان شيان الله يرحمه الله يرحمه مات مشى لعالم اخر il a fait de la place ouais il a fait de la place شكون هاد الضيف ضرني راسي انا غنقول لكم تسناو الله يعطيكم الخير. Bonsoir de Perpignan, salut Karima. Quand est-ce que tu épingles? بلاتي هيتو نكملوا واحد شويه. C'est la voix intérieure. انا كنقول avec le temps ما بقيتش كنبغي نسمع لقلبي بزاف حيت قلبي بحال كنمشي بالاحاسيس. وليت كنخدم عقلي بزاف سي واش بالك تخدم عقلك واخا ما تبغيش تخدمو ما يمكنش ما يخدمش بزمنك كيخدم عقلك. شكون هذا البوغوس اسمح لي انا مباصره مع لي فولورز ديالي. كومون تو في لا تو لا الله يعطيك جو ريغارد تو وكنسمع ليه اش كيقولوا. الله يرضي عليكم نونو السعديه هنيونا سدوا عليكم ما تصدعوناش. ان انفيتي دو كاليتي يس ميرسي. قالت لك تبارك الله ملي كندخل عندك اللايف كنفتخر انني مغربيه. سي لو ماغنيتيزور على انت ماغنيتيزور. Je suis rien du tout. Je suis ton ami et au service des gens. Younes, grâce à lui, je me suis séparée de beaucoup de masques, mais salut à vous deux. Hello. Salut Iman. Instinct, je crois, c'est mieux le cœur. Non, on a dit École du sens. Je connais relativement. Non, ça doit être l'école du sens. Ali. Il y a beaucoup de gens qui ont la page d'elle. C'est qui gère la page. D'accord. C'est Ali. Alors, Awalen. Là, c'est pas celle qu'il faut épingler. Yak, d'accord. Ce que je vais faire, c'est. Tu m'écris même ta page pour t'épingler. Je me douche en même temps. Me barre de faire le tout. Alors, marhaba bikum. Avec Amchio, ils vont. Je veux sa page, s'il vous plaît. Dina, je vais épingler d'abord la page d'elle. Tout de suite. Ça doit être l'école du sens. Ali. كلشي كيسول على الانستغرام ديالك انا غنبانغلي ليكم دابا انا غنديروا لكم فنيته. Tu m'as énormément aidé pour dépasser le hagra de la part de mes potes et ma famille. سيدي حياوي. alors لتحت غتلقاو يونس اليحيوي دايره فنيته ايبانغلي هيلو غادي تدخلوا توركوا على السميه ديالو غتلقاو راسكم في لاباج ديالو دخلوا تابوناو ومن بعد نشرح لكم اش كاين. J'aimerais bien savoir c'est quoi l'idée de l'école du sens. Je n'ai si on est l'école du sens. Tu veux qu'on en parle? Oui. Alors, l'école du sens est d'abord une expérience de travail sur soi. C'est un travail sur soi. نترجم لك؟ ترجم. يلا. C'est تجربة l'école du sens تجربة باش نخدموا على نفوسنا. كل واحد كيجيب مشاكله ولا بالاهداف ديالو. كاين اللي عنده دي دوي كاين اللي عنده دي سيباراسيون كاين اللي اون ريشيرش ايدنتيتير بغا يعرف شكون هو شكون هي كاين اللي عنده مشكل في علاقات شخصيه في علاقات زوجيه كاين اللي باغي غير يتعلم
وينفتح ويعرف نفسه ولا نفسها شكون هو ولا شكون هي. Et c'est une formation certifiante. يعني au bout des 9 mois qu'on passe ensemble, c'est une certification et qui permet de pratiquer le métier de coach avec des conditions. واخا بلاتي غنشد معاهم غنشدو دابا دقه لان انا عارفه لا كوميونيتي وعارفه الناس كيفاش كيخدموا. سمعوني مزيان كومون غاترابي لا بروشين برومو. حنا جايين لكم الهضره على هادشي داير هاديكم باش تعرفوا كومون سا سباس. وبلاتي اون فا انفي لي كومونتير بوغ ان بتي مومون باش نهضروا على خاطرنا. داكور غنديرو هكا ديزاكتيفي لي كومونتير كوم سا كيتغربوا الناس كيبقاو غير سو كي سون فريمون انتريسي بار نوتر سوجي. الوغ برومييرمون جيمري كو الناس يعرفوا شكون انت واش كدير فريمون. انا كنعرفك من ديما كنخدم في انا كنعرفك كونطون كوتش في ديفلوبمون بيرسونيل. تو ايدي بوكو دو جون بزاف الناس. شوفوا اي واحد عنده مشكل مع راسو كاين بزاف الناس كي سون مال عليز دون لور في. انا جو كوني بوكو دو جون كيقولوا لك ما عرفتش كيفاش جا كيقولوا لي انا جو سي با كيسكو جو سوي فينو فير دون سو موند. ما لقيتش بلاصتي في الخدمه سافا مال في لا فامي سافا مال وكيبقاو مع الوقت كي اكيوميليو مال على مال à l'âge de 40 ans كتلقى des femmes vidées avec une maladie بحال دوك لي مالادي كيسميوهم دوك لي مالادي اورفيلين بشي مرضى ما عارفه حتى شنو هي وعاد كيوليو كيبغيو يعرفوا بوتيتر كيفو غيرير لام غيرير certains comportements اللي بوتيتر جبناهم من عائلاتنا ولا pour se protéger والانسان كينسى راسو. ils savent plus qui ils sont. C'est vrai. Et je pense, selon les gens que je connais, que tu as aidé beaucoup de gens اللي من بعد ولاو كوتش. alors كيفاش من لا غيريزون انك كتساعد الناس على انهم يبراو كتعاونهم على انهم يكونوا احسن كتعاونهم على انهم يعرفوا بان ديك الاخطاء الافكار اللي كنكبروا فيها في لا فامي وكيقنعونا بهم كو سي دو فو وكيتليبيراو والوغ طوغ كيوليو دي كوتش. عافاك عطيني اون اكسبليكاسيون على هذا الفيلم. منين بديتي كدير ديفلوبمون بيرسونيل حتى وليتي كتساعد الناس يوليو حتى هما الوغ طوغ كيساعدوا الناس؟ Alors, il y a plusieurs questions في السؤال ديالك. D'abord, le coach n'aide pas. On n'aide pas. On accompagne. Le coach ou le thérapeute, quel que soit le thérapeute, celui qui aide, celui qui donne des conseils. Moi, j'ai pas de conseils à donner, même si les gens viennent chercher des conseils. Voilà, des conseils. الناس كيجيو عند ان كوتش باش تقول لهم اش يديروا. لا هذا ماشي هو الكوتشينغ. ماشي هو الكوتشينغ اللي تنامن به. صاحبتك تقدر تقول لك اش دير، شي واحد من عائلتك يقدر يقول لك شنو يدير، الاستاذ يقول لك شنو يدير، لانجينيور لو كونسلتون. لو كوتش il t'accompagne بيان سور عنده دي تكنيك، عنده شخصيته، عنده لو ستيل ديالو. ولكن كنمشيو من المبدا بان الجواب ما عندش الكوتش، عندك انت. ولكن تخصك اللي يعاونك اللي يفا تونكادري يفا تاكومبانيي باش نشوفوا باش نوصلوا للجواب اللي يولمك نتيا اللي يصلح لك نتيا. الكوتش اللي عطاك جواب غيعطيك جواب اللي الكوريسبون سون هيستوار لوي التاريخ ديالي ومبادئي انا وديني انا والتربيه ديالي انا. ولكن نقدر ما يوالمكش نتيا. فهمتي شكون هو الكوتش باش يفرض عليك المبادئ ديالو ولا يجيك هو يعطيك الحرام راه باين لو مال اي لو بيان راه باينين. ما تحتاجش ان كوتش باش يقول لك هاد الطريق مزيان هاد الطريق الخايب. وما كاينش طريق مزيان كاين طريق خايب. chaque chemin il contient le potentiel du positif et du négatif. chaque chemin il contient 100% du potentiel. ما كاينش طريق A اللي مزيانه وطريق B خايبه. A يقدر يكون فيها المزيان والخايب و B فيه المزيان والخايب. ولو شوا اللي غادي دير فوق ما درتي وكما كان لو شوا اللي غادي دير راه سي لو شوا بارفي لانه هو اللي فينالمون درتيه. وحتى اذا ما صدقش ماشي مشكل. ما يمكنش ما يصدقش. ما يمكنلكش tu peux pas rater ta vie. ما يمكنش تزقل تا في. ما كاينش شي طريق اللي كيخرجك على حياتك والطريق اللي كيخليك في حياتك. حياتك كاينه وحده. سي ان شومان تراسي avec les succès, avec ce qu'on appelle les erreurs, les échecs, etc. ما يمكنليش نزقل حياتي. je peux pas rater ma vie. Il y a des gens qui ont raté leur vie. Impossible. Ce que tu appelles rater ta vie, c'est l'expérience que tu es venu vivre sur cette terre. Ça fait partie des expériences. Si tu as été trahi, c'est une expérience parmi les expériences اللي جيتي تعيشيهم. الى عافاك دابا وكيفاش مثلا الناس كيتفرجوا فينا بوتيتر ils ont pas les moyens ما عندهمش كيفاش يقدروا يكونوا مع ان كوتش. كيف في هذه ديال تو با راتي تا في ديال جينا باش نعيشوا لي زيشيك جينا باش نستافدوا من هاد لي زيشيك. كيفاش هادو اللي كيتفرجوا تقنعهم بان انيا اوكان مال وماشي مشكل انك تغلطي وماشي مشكل انك تدوزي بمواقف صعيبه بزاف. زعما كيفاش ممكن تخليهم من راسهم كاينين دي جون كيكولبابيليز كيقول لك انا غلطت وما كيسمحوش لريوسهم. اي حاجه درتي
انا بعدا ما كنامنش باخطاء، ما كاينش حاجه سميتها خطا. ملي دي كتخطا لوسون. ملي كتسمي راسك خطاتي، في الحقيقه شنو وقع؟ درتي شي حاجه اللي انت كان شهوتك فيها، يعني ماشي خطا. الخطا من المنظور ديال المبادئ والاخلاق والتربيه وداكشي، سي لا مورال. ملي كندخلوا لا مورال عاد كنسميوه خطا ولا ماشي خطا. ولكن في الوقت اللي درتي داكشي اللي غتسميه انت نهار او شهر ولا عام من بعد خطا، في الوقت اللي درتيه ما كانش بالي خطا، درتيه لانك انت كتامن به، يا اما الشهوه ديال الوقت او لا ديسيزيون ديال ديك الوقت اللي درتي فيه. سي المجتمع، لا سوسيتي، ليدوكاسيون اللي من بعد غادي تقول لك خطا ولا ماشي خطا. دونك ما يمكنناش نخطئوا اي حاجه كنخطئوا من المنظور ديال شي واحد اخر. ما يمكننا نسميو خطا الا من منظور ديال الدين او ديال التربيه او ديال الثقافه او من منظور ديال العائله. مي في الوقت اللي كندير شي حاجه ربما انا هادشي اللي كنقول ربما خطا فيه، ولكن انا كنقول لكم مامن به في الوقت اللي انا كنقول لكم فيه. ربما عاود تفرج في اللايف نقول راه غلطت يا يونس، ما كانش خصك تقول الهضره هذه، ولكن في الوقت اللي كنقولها جو سوي اليني افيك، متفق مع داكشي اللي كنقول انا. ربما شي واحد فيكم يقول هاد خينا كيخربق كيخطا، ممكن وكتقبلها، ولكن في الوقت اللي انا كنقول الهضره اللي كنقول مامن بها وبالنسبه لي ماشي خطا. ما يمكن له خطا الا جا شي واحد اخر قال لي يقول لي من المنظور ديالو ومن العقليه ديالو فين كبر كيتسمى خطا، ولا انا ندم. ولكن في الوقت اللي كدير شي حاجه ماشي خطا. واخا سؤال كيفكم ايدي لي جون، كيفاش الناس يفهموا بان جوستومون عام من بعد يدخلوا لراسهم بان راه ماشي خطا، زعما il faut arrêter de culpabiliser. Alors كاين جوج حوايج. اولا ميم لا كولبابيليتي حنا يفو بروندر ان بو دو هوتور، غناخذوا شويه ديال لا ديستانس باش الشمته. انا هو اللي بغيت، هذا هو اللي بغيت نقلب عليه. كيفاش نعاونوا الناس اللي كيتفرجوا فينا، باسكو بغيت كومون تعاونهم، ماشي اون با بارلي دو تو. واش كاينه شي بوسيون ماجيك باش الواحد ما يبقاش تضرو ديك الشمته؟ الوغ انا غنحاولوا نمشيو بعد من هادشي. انا الخدمه ديالي ماشي نحيي الشمته للناس، باسكو ما محتاجينش لا كوتش ولا ثيرابوت ولا حتى شي واحد باش تحيد له الشمته. من المنظور ديالي انا امون افي، حتى ديك الشمته ياك ملي كتحسي بالشمته، حتى ديك الاحساس بالشمته راه سي اون اكسبيريونس ا فيفر. كتربيك الشمته، تو تي اون اكسبيريونس ا فيفر. افتخار كنقول الشمته كتربيك. حنا ما كنحيدو حتى حاجه وما كنزيدو حتى شي حاجه. انا بعدا من المنظور ديالي اون اكومباني لي جون باش يتقبلوا حتى الشمته كتقبل وحتى التصرفيقه كتقبل بحال اللي كتقبل الافتخار. علاش لو سونتيمون دو جوا كنبغي نطولو و لو سونتيمون دو تريستيس كنبغي نحيدو بالزربه. Ça c'est juste c'est un instinct de survie. اما الانسان ما مزيوتش باش يعيش غير في لا جوا، غير في الفرحه، غير في الافتخار، غير في الاورغازم، غير في لا جويسونس، غير في هذا. ما يمكنش يسكت لك القلب. D'accord. Être un être humain. Donc خاص واحد l'équilibre ما بين. Même pas l'équilibre. Ce que me propose l'univers, je dois le vivre pleinement. اللي جابتو لك الوقت خاصك تاخذ. وما نحاول نخرج من حتى شي حاجه. Ne pas être interventionniste. ماشي الحياه elle te met en face d'une expérience مثلا de tristesse ou de colère ou de peur وتكذب على راسك وتبزز من راسك بانك تخرجي من هذه الاكسبيريونس بالزربه. غنخرجوا منها، ولكن الطريق المختصر اصغر واقصر طريق ان نخرج من ايموسيون اللي ما عجبكش هو انك تعيشها كليا. ناريف سي اون بون روسيت، حيتاش بزاف كيوصلني لي ميساج ديال لي نانا اللي كيكونوا اون سيباراسيون وكتقول لي جو فو لوبلي جاريف با جي مال. كنقول لها يفو دوني دو طون. هذا سي ان برينسيپ تري امبورطون قبل ما ننسى. نقولها بالفرنسي ومن بعد نترجم. Ce n'est pas le fait, ce n'est pas l'événement qui crée la souffrance, c'est la résistance à l'événement qui crée la souffrance. يعني ماشي داكشي اللي كيوقع لك هو اللي كيخلق الالم ولا الحزن عندك، ولا هو اللي كيقصحك. اللي كيقصحك انك ما كتبغيش تقبل. سي لا ريزيستانس داكشي اللي وقع لك. داكشي اللي وقع لك اصلا كيقصح، ولكن كتزيدي اون كوش دو ريزيستانس فوق منها. Donc c'est la résistance qui augmente la douleur et la souffrance et non pas l'événement. L'événement, bon, il y a amra les événements. C'est quand tu résistes à l'événement. واحد مات مثلا الله يرحمه يمكن لك تبدل حتى شي حاجه. ملي كتبقى تمشي عند الشوافه ولا tu veux t'accrocher à son âme, à son esprit, tu veux pas le laisser partir, tu ne veux pas le remplacer, tu ne veux pas accepter d'être heureuse. ما كتقبلش انك تفرح
والوالد ولا الوالده الله يرحمهم مات ولا شي حاجه سي سيت اتاشمون سي لا ريزيستانس كي اوغمونت عاوتاني لو دوي اصلا صعيب و كون تو ريزيست ا ليفينمون tu augmentes encore la douleur. Donc اي حاجه وقعت لينا انا اللي وقعت لك انتي وقعت لكم il faut vivre pleinement l'expérience. ما تحاولش تخرج منها. تصنت لعظامك مثلا. تصنت لعظامك. الا فيا البكيه نبكي، الا فيا البكيه ما نفرجش على راسي انني نضحك. الا مخلوع خصني دو لا رياسيورونس. داكور خصني نتخلع. لا رياسيورونس منين غنجيبها؟ الوغ دابور نعيش الخلعه ديالي. الخلعه elle te sauve la vie. ملي كتجي تقطع الشارع، كتجي تقطع الشانطي ولا الدرب. كون ما فيكش الخلعه ما طردش كتشوفي ادغوات يا غوش. وي. دونك انا جو نسوي با لو كوتش ما كيحيدش لك الخلعه اللي فيك، لان الخلعه اللي فيك elle te rend prudente, elle te rend vigilante, elle te rend intelligente. C'est un instinct de survie. كتفيق. كنخدموا على الخلعه، نخدموا على لا بور ملي كتولي سور دوزي، كتولي هانديكابونت بقوه اللي مخلوعه ما كتقطعيش الشانطي. اما الا فيك الخلعه وكتشوف على اليمين وعلى الشمال قبل ما تقطع، هذه سي اون بور كي اوتيل. لي زيموسيون خصكم ترحبوا بهم وخصكم تعيشوهم كليا اي بلينمون، ما كنحيدوا اوكين ايموسيون. تصور ملي كتكون فيك الفرحه واش كتعيط لشي كوتش باش يحيدها منك؟ جامي. سي كومبليتمون ستوبيد دو فير سا. مي الفرحه لا جوا سي اون ايموسيون. علاش لا تريستيس غنعيط للكوتش باش يحيدها مني، او لا كولير او لا بور؟ لي زيموسيون بديهيا elles sont instinctives. c'est les émotions. الى l'être humain الانسان كيشعر بهاد الاحاسيس c'est qu'on est ça fait partie de la nature de l'être humain. غير on essaie de les comprendre. comment on dépasse une peur en la comprenant. حاول تفهم. فعاود ما تحيد une peur ما يمكنلكش تحيدها، ما يمكنلكش تقرر انك تحيد لا peur، ولكن يمكن لك انك تحاول تفهمها، تربيها، تعيش بها. on transforme l'énergie. Et quand ça arrive, مثلا ملي كيوصل لهاد الشيء لي كريز دو بانيك وكيولي داكشي اللي فيه c'est le surdosage. ديك الساعه ça demande une intervention. ça veut dire qu'il y a quelque chose qui n'a pas été fait correctement. la peur كتولي مخلطه مع شي حاجه واحده اخرى، كتولي de l'angoisse, كتولي de la phobie. à ce moment-là il faut des traitements vraiment avec des psychothérapeutes, des psychologues, des psychanalystes. c'est pas du coaching. ou là dans certains cas les très poussé, il faut aller voir des psychiatres qui sont des médecins et qui vont poser un diagnostic médical et faire ce qu'il faut faire. En tout cas, sur les problèmes généraux, alhamdoulilah, on n'arrive pas jusque-là, mais il faut prendre un peu de hauteur. Sinon, غنبقى معلق بالإيفينمون، غنبقى معلق داكشي اللي وقع وغنبقى نزيد une couche de résistance et je ne peux pas sortir de la souffrance. كتولي la souffrance, la douleur كتنمي راسها, elle se nourrit elle-même. دونك انت دابا باش بوغ فولغاريزي ان بو كتقول بنادم ارتاح سميه لونيفير ولا سميه الاله ولا سميه لينيرجي ولا سميه لا كرياسيون ولا سميه شنو بغيتي ولا سميه لو هازار اللي وقع لي كنرحب به بنفس الطريقه انني كنرحب بالفرح وبالافتخار وبالبارطاج وبالسعاده كنرحب بلا تريستيس وبالخلعه لا بور وبلا كولير اكسيتيرا غير ما نربيهمش ما ننميهمش. اول حاجه كدير مني كون تي او فون دو ترو كتخمم اول حاجه كدير كتقلب اولا على الموقع. اول حاجه كدير كتحبس تو اريت دو كروزي ما كتبقاش تحفر. كاين اللي كيبقى كون تي او فون دو ترو اول حاجه كدير تو اريت دو كروزي فهمتي. سكي نوز اريف كنطيح في اون تريستيس وكنبقى ننميها كنبقى نعاود الفيلم جو في دي فلاش باك كاين اللي كيبقى كيعوم في هذيك لا سيتوياسيون نعيشها نعيش الظلمه ديال الحفره نعيش الظلمه ديال لو فون دو ترو. سي بيان الواحد يعاود الحسابات ديالو فهادشي. سي بيان الواحد انه يعاود الحسابات ديالو ويدير واحد بحال انا دي فوا ماشي دي فوا شوي بوكو سا كندير اون كولون وكندير داكشي اللي مزيان درت وداكشي اللي ما كانش خاصني ندير وكنبقى نشوف فيها مزيان. دابا الفلسفه ديالي هي ما كاينش شي حاجه اللي ما كانش خصني ندير. اي حاجه وقعات هي اللي كان سي لي بارفيت. داكشي اللي وقع هو اللي كان خصو يوقع. ما كاينش ان سيناريو اللي شي حاجه وقعات اللي كان يمكن لها ما توقعش فهمتي. لان ما جيتش كنعاود اخر مره ما جيتش غير نعيش الافتخار والفرحه والسعاده. جيت نعيش الاحاسيس اللي
كيتولدوا من لي زاكسيون، من لي ديسيزيون ديالي، من القرارات ديالي، من الكلام اللي كنقول. وتكون نقدر نعصبك، واخا نقدر نعصبك ولكن تصبر معايا امبوسيبل. واخا دوك القرارات انا كنت عارفه في داك المومون اللي خديتهم بانهم ما مسلكينيش، ولكن درتهم. ولكن شكون هي المايه اللي في وسط مايه اللي جعلاتك تاخذ ديك القرار كومين مسطيه؟ واحد اللي كنت فيه حمق. اذا tu as satisfait المسطيه et tu n'as pas satisfait la raisonnable. اذا ارتاحي. ما يمكنش شي واحد يبزز عليك دير شي حاجه ما بغيتيش دير، وسورتو فاش كتاخذ انت قرار ولا شي كلمه كتقولها ولا شي قرار اللي كتاخذيه راه هي بليزيور مايا. المشكل هو اننا ما كنبغيو مايا وحده، كنبغيو يونس واحد. الوغ فيه بزاف، انا بعدا فيه بزاف ديال الماياوات. مي بيان سور كاينه لا ريزونابل، كاينه لا ساج، كاينه لا سبيريتويل، كاينه الحماقه، كاينه ربيعه، كاينه فاطمه، كاينه عبد القادر. كاينه كوتي تري ماسكولين فيها، كوتي تري ماسكولين. عندك لا مايا كي دون ليبر كونترول، المايا كي دون لاشي بريز. والله حتى كاين لا مايا qui est dans la séduction et Maya qui sait mettre des barrières. Il y a tout ça. La décision que tu vas prendre, tu vas donner la parole à une des Mayas. Et elle aura toujours raison et les autres auront toujours tort. J'ai toujours raison. Donc, quoi que tu fasses, tu as toujours... Mais c'est vrai, quoi qu'on fasse, on a toujours raison. Il y a une partie de soi qui a raison. Oui, là, je te promets, ديما au fond de moi, كنقول واخا كنقفر كنقول j'ai raison. درت الخاطر راسي. درت الخاطر لراسي. درتي خاطر لراسك ولا درتي خاطر une dimension de toi. Tu es une femme plurielle. ويلي جادور هادشي اللي كتقول. كمل. تسنى نطلقوا شويه لي كومونتير. هادشي كتشوف فيا بحال هكا خلعتيني. Voyons s'il y a des questions. Quelle classe cet homme مع الحله. اختي. Donc Comment tu fais alors بقاش دير الله يخليك هاد لي بارفان بحال هكا الله يرضي عليك. بارفان تري زوين، تري بون بارفان. ميرسي. وتلقينا زعما تلقي لنا لي كومونتير اللي خسر الهضره غنعاود تخسروا الهضره نعاود نحيد لي كومونتير. تري انتريسون. دونك سمح لي وصبر معايا، ندورو نقول للبنات اللي كيصيفطوا لي ميساج بزاف، نقول للبنات اللي كيبقاو يلوموا ريوسهم ما عندكم لاش تلوموا راسكم، ما عندكم لاش تبقاو تأنبوا في ريوسكم، عشتوا داكشي اللي كان خاصكم تعيشوه هو السلام ياك. الحاجه ملي كتوصل كيف قلنا